السلام عليكم. إذا أنتم من محبي أكل البوب كورن تابعوني في هذا الفيديو. راح نعطي لكم طريقة سهلة جدا كيفاش تعملوا البوب كورن داخل الميكروويف واللي هو الميكرووند. تابعوني. في طريقة عمل هذا البوب كورن هذا نحتاج إلى المايز، يعني حبة المايز. كذلك نحتاج إلى زيت نباتية، ملعقة صغيرة من زيت نباتية، ملعقة صغيرة من الملح، 1/3 كأس من المايز، و1/3 هو 4 ملاعق أكل. وكذلك نحتاج إلى بيبر باج، يعني ساشي من الورق، باج من الورق، يعني ساشي تاع الورق. نحتاج إلى بول وسباتولا لكي نحرك، يعني نخلطوا هاد المقادير. كذلك ولا انتم تحبوا البوب كورن تاعكم يكون عنده نكهه بنكهه السكر والقرفه، ممكن انكم تعملوا نصف ملعقه صغيره من الملح وملعقه صغيره من السكر وملعقه صغيره من القرفه السينامون، لكي هكذا يعطيكم ذوق القرفه والسكر. الان راح نبداو في طريقه تجهيز هذا البوب كورن. نحطهم هنا. نحتاج الى ملعقه صغيره من الزيت، زيت نباتيه او زبده، وملعقه صغيره من الملح. هكذا ونخلط الكل مع بعض. هكذا. والآن داخل بيبر باج واللي هو ساشي تاع البابيي نحط هذاك المايز. هكذا نغلق عليه مرتين، المرة الأولى والمرة الثانية. حنحطوه داخل الميكرووند واللي هو الميكروويف لمدة تقريبا دقيقتين على هذا الشكل، لمدة راح نغلقه لمدة راح نعمل دقيقتين، ولكن مش راح نستناو لمدة دقيقتين. يعني الان رانا نسمعوا في هذوك المفرقعات تاع هذاك البوب كورن. اذا والان راح نحبس هكذا. الان راح ننزع هذا البوب كورن من هنا وراح نوريكم ان شاء الله. إذا وهكذا كما راكم تشوفوا رانا طبخنا البوب كورن داخل الميكرووند أو الميكروويف. راح نقلبوه هنا. تادا. إذا هكذا كما راكم تشوفوا زيدوا له الملح، يعني أنا هكا راه مليح ليا، تحبوا تزيدوا له الملح تقدروا تزيدوا له الملح، يعني على حسب ذوقكم. اذا ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقه تاع اليوم، طريقه عمل البوب كورن، ولا عجبتكم عليكم غير تشاركوا في القناه تاعي، ديروا جيم لهذا الفيديو هكذا باش يلحقكم جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.